خالتي الدريسيه، السلام عليكم. عليكم السلام ولدي، كيف راك؟ مزيان؟ عندك الصداع. شكرا، الله يطول لي عمرك. واخا، انا نحيد لك كيتا خالتي الدريسيه باش. واخا نسولك سؤال شخصي؟ كتسمعيني دابا مزيانه خالتي الدريسيه؟ واخا نسولك سؤال شخصي؟ تفضلي. علاش داير رايه ديال اسبانيا وما دايرش ديال المغرب؟ غير هي كانت في هذا ال compte من شحال هادي ودخلت بها هكاك وبقات فيه، ماشي زعما حيتاش على شي حاجة ولا. دير لنا ديال المغرب، انا مزوده. على راسنا وعينينا، وهذيك بلادنا وكتبقى ديما بلادنا وحنا فيها دابا حاليا. كنفتخر ملي انا راه قبيلة شفتك وما بغيتش نطلعك. عرفت هو تيطلع. مع العلم كنشت الراية مغربية نقفز عليك انت الاول. الله يطول لي عمرك اخالتي الدريسيه، وشكرا بزاف على الوقت اللي كتعطينا ويعني حسن الاستماع والصبر اللي كتكون. كتكون. قالت لك وحده مصاب ما يصدمناش، من histoire عندك؟ عندي histoire شوية غادي نعاودها، وعطيني عافاك شوية د الوقت من وقتك لان شوية غادي نعاود ب les détails. دابا شوف واحد، بلاتي نجاوب واحد الخانزه، اسمح لي يا ولدي. شوفوا كيفاش شوفوا هاد الدريات كيفاش كتضرب مع الرجال. خالته يعطيك مصيبه، عندي ها واحد غتعينيه. دابا دوك اللي طلعوا كنعايرهم، ما قلتلهاش حبيبه قولي لي الله يعطيك مصيبه، مقوصه عليها هو غيهبط ليا يطيح ياكلوا لولو دهانه. نيلو، مرحبا بك ولدي، بدا. الله يطول لي عمرك اخالتي الدريسيه. خالتي الدريسيه، انا القصة ديالي غادي نعاودها لك دقه بدقة وكنتمنى تكون عبره. هي راه ماشي انا طلعت باش نعاودها حيت هي عبره. انا خالتي الدريسيه تلاقيت مع واحد السيدة في التيك توك وكنت واحد الوقيته مطلق. بعدا ماشي في هذيك الوقيته. بلاتي بلاتي. لا. ما ديرش عليا التهمه، ماشي عندي بعدا. لا لا، هادشي قديم، هادي تقريبا 6 سنين دابا. لا، ما كنتش حاله تيك توك، يلاه عندي فيه عامين ونص دابا. عندي انا الدريات ظريفين، كمل. هي في مدريد في اسبانيا، انا كنت في المغرب. هاد السيدة فاش تعرفت عليها هي عرضت عليا الزواج، لان قالت لي شوف انت عجبتيني ولد الناس وانا بغيت نتزوج بيك، وانا عندي واحد الماضي خايب وعندي شي حوايج خايبين في حياتي، انا بغيت شي ولد الناس اللي يرشدني لطريق الخير ويبين لي الخير وعاوتاني نبدا معاه صفحة جديدة ونحيد داك الماضي كامل ديالي ونمسحو كله، لان كنت كدير جميع الموبقات اللي كيطيحوا لك على راسك خالتي الدريسيه. ان فهمتيني؟ الله غفور رحيم، مادام قالت لك بغات راجل مغربي تجيبك من المغرب تنوات الخير. voilà، انا مشيت على ديك الطريق على اساس اننا غادي نبداو دقه بدقة وغادي نبدا نبدل من هاد السيدة شوية بشويه، لان كانت كتكمل الكارو وكدير شي حوايج غنبقى نحيدهم انا دقه دقه في هاد السنين هادي. انا دخلت على شوف ديك الشخصية باش جاتني، انا مشيت على ديك الفكرة ديالها. كمل. انا مشيت على ديك الفكرة ديال انني داخل مع واحد السيدة لواحد الحرب اللي هي غادي تكون صعيبة شوية ما بين انك تصلحها وما بين عائلتها، لان عائلتها كلها فاسدة خالتي الدريسيه من A حتى ل Z، فهمتيني؟ من الجدة اللي هي الام ديالها لكل شيء وهبط، لان هاد الزواج ما كانوش قابلينه من الاول. تزوجنا ماشي مشكل، بقينا كنجريو وتزوجنا، حملت بالولد. ديك الساعة مازال ما طلعتش انا لاسبانيا، ولداتو في اسبانيا. عندي ولد دابا في عمره تقريبا 3 سنين راه داخل فيها. من بعد فاش طلعت انا لاسبانيا كنتصدم بزاف ديال الحوايج خالتي الدريسيه، اللي اش غادي نقول لك، تصدمت تكرفست بزاف لدرجة ان خرجتني من الدار نعس في الزنقه. داز بزاف ديال الحوايج اللي خايبين، يعني داك الوجه اللي عطاتني هنا في المغرب ماشي هو اللي عشتو تما، وانا ما كنتش مولف زعما من التكرفيس ولا هادي. علاش؟ لان عندها واحد البنت، هذيك البنت عايشه حياتها كلها حرام، في عمرها 20 عام. كنقول لهاد البنت خصك يعني تزوجيها، ما تبقاش من واحد لواحد كتلوح من صبليوني لصبليوني لهادي لهادي لهادي، هادشي راه حرام في ديننا حنا كمسلمين. الكارو ما بغاش. اسمع ليا، انت جيتي لقيتي دوك الناس عايشين في ديك البيئه، المراة كتكمي ليا مرتك كتشرب، قلتي لي الموبقات كلها كديرهم. يعني حنا ما نقولوش كي بغيتي تخرج البنت، لان انا كنعرف دريات هنا في اسبانيا عيالات مبليين بجميع الموبقات، والدريات تبارك الله لي والدين، قال الله قال راسو، مع احتراماتي لكاع العيالات، ولكن انت عارف البيئة دابا اللي عايش فيها الدريه وشنو كدير. اسمحي لي خالتي الدريسي، هذا كان اتفاق، لان الوجه باش جاتني انا كنعاود لك، لان جاتني بواحد الوجه ديال انا عائلتي خايبه، هي كتعاود عليهم كيديروا كيفعلوا. هذاك الشيء اللي كنت كندير ما كنتش راضية به، انا كنت غير عايشه فيه، لان بعت لحمي درت هادي. انا غنهضر معاك باسلوب واضح، بعت لحمي درت هادي حيت ما لقيتش البديل، فهمتيني؟ فانت يمكن تقدر تكون البديل ديالي، فهمتيني ياك؟ طلعت تكرفس، كنطيح كنوض. انت عارفه اسبانيا خالتي الدريسيه انك خصك في الاول ما غاديش تجي وتلقى خدمه، ما عندكش لغه، ما عندكش هادي، ياك؟ اه. كنت كنطيح، كنخرج للزنقه، نجمع تشاطر، بيع، دير هادي، دير هادي، باش ما جيتش وجلس. مثلا انا جالس هكاك، هاد المراة خرجتني لان الزنقه. علاش؟ لان ما تقبلش الكارو. هذا كان من النقاط اللي تفاهمنا عليها في المغرب. خالتي دريس، هادشي كان تفاهم في المغرب. بلات، بلا ما تسولو، سمح لي نيلو، بلا ما تسولو لو كانت في المغرب غتاخدها. انا غنجاوبكم، لو كانت في المغرب ما غياخدهاش، مسالة عاديه. الله تعالى في القران ديالو قال لا، تنكح المراة خديتها. لجمالها ولدينها. يعني هو بغى تا هو يصوفي راسو، يجي لاوروبا، au même temps الا كان فيها شي ما يتصلح ما غيسمحش فيها وغيبقى معاها، عادي. لا، اقسم بالله خالتي دريسي، غير نجاوبهم على هذه الفكرة هذه. انا ما قريتهاش، ولكن مادام انك قلتها، انا خديتها قبل منها اللي كنت مزوج بها déjà، حتى هي كانت مطلقه. ربما ال défaut يكون فيا، لانك تقول شوف الله غفور رحيم، يعني يمكن تصلح شي حوايج، يمكن تبدل، يمكن تقدر مع واحد بنت الناس توصل لشي حوايج، يمكن تدي غير واحد من عند الله سبحانه الله، وغير واحد كنقولوا غير واحد الحسنة في واحد الانسانة وتبدل حياتها. خديتها في المغرب déjà، اللي كانت الاولى خديتها في المغرب، وحتى هذه شوف انا طلعت لتما على اساس انني نحارب على ولدي ونحارب مع هذه السيدة ونغير حياتها ونبدلها ونزيد بها للقدام. وشوفي جميع الحرب اللي كانت عندي معاها، علاش؟ باش تبدل. كنقول لها تكون عندك شخصيه، ما تكميش، تبدلي، نشوفك احسن وحده. انا كنتمنى نشوفك احسن وحده. انا ما بغيتش الوراق. انا دابا حاليا خالتي دريسي راني في المغرب. هذا اللي كيقول لك الوراق، انا رجعت بحالي للمغرب، ما بغيتش الوراق. ها سمعتيني؟ اقسم بالله الا الوراق هما عندي وما بغيتش نرجع، حيت كنت كنظن ذاك الولد غنخرجو من واحد العالم اللي هو عايش فيه دابا، ما بغيتوش يعيش فيه، ما بغيتش ولدي يكبر في واحد العالم موسخ. وهذا الشيء كان غير الصباح. شوفي، الصباح وصلتني من عند المحامي في Gmail ديالي، طلاق ما طلاق، ما هادي ما هادي. علاش؟ انا قلت له ما بغيت والو، الوراق انا ما بغيتهمش، ما بغيت حتى حاجه، بغيت ولدي انا يخرج من داك العالم. انا كنت كندخل ياك الكوزينة كنلقى هي اختها بحال جالس في شي قهوة ديال الشيشه، الكوار، كل وحده كتصوت عليه من جهه. داكشي كان ما كيتقبلوش خاطري، انا ما كنتش كنتحملو. ما بغيتيش كرجل مغربي حر ولدك يتربى في داك المعمعة ديال حاشا وجهك ديال خرج الطريق بالتعربيت. وانا خالتي الدريسيه كنتحدى اي واحد غيسمح في وراق، راه ما كاينش اللي غيسمح فيهم. انا سمحت فيهم، اقسم بالله. دابا حاليا انا في المغرب، انا ما بغيتهمش. والصباح كتبتها للمحامي، صيفط له، قلت له انا ما بغيتش الوراق، انا بغيت غير ولدي يتعتق، ما يبقاش عايش في ذاك العالم. كيفاش اختاريتي ترجع للمغرب ولا دارت لك ال maltrato كنتي لا، ما دارتليش، لا، ما عندي حتى ما عندي لا maltrato لا والو. انا رجعت للمغرب وهي الصباح قالت لي، هضرات معايا، قالت لي شوفي اللي جيتي لهنا غنصيفطك للحبس، غندير، وما عندها باش غتصيفطني، حيت انا ما ضارب ما دير حتى شي حاجه، فهمتيني؟ ياك؟ سمح لي، ما حد عندك les papiers ديالك، عندك الحق ترجع لاي مدينة هنا في اسبانيا. من غير علاش غتسمح ولدي في اوراقك؟ علاش؟ لا، ما نرجعش خالتي دريسيه، داك العالم ما نقدرش نعيش فيه. ما ترجعش لذاك العالم. ما غتفارقش معايا، ما غتفارقش معايا، لان هذه قلتها لي هكا، قالت لي شوف غنبقى تبعك بحال شي غراب كحل في حياتك، راه ما غاتقلش. شوف شوف شوف، قال لك le chien qui aboie ne mord pas. كاع الكلب اللي كينبح ما عنده ما يدير لك. مالها هي؟ عندها الحبس في يديها، ما عندها ما دي، ما تعرفك واش رجعتي ولا ما رجعتيش. سير بني حياتك وتقاتل. علاش غتسمح في اوروبا على ودها هي وانت تقاتلتي ولدك اللي عندك هنايا وكلشي؟ علاش؟ شنو جهدها دير كاع؟ شنو جهدها دير؟ هذاك المحامي اللي كتخلعك به، راه المحاميين كاينين ولدي. انا نشوف لك محاميه انا. طول عمرك اخالتي. الناس هذا، انا نشوف لك محاميه. علاش؟ عمرك اخالتي دير. اقسم بالله انا نعطيك النمرة المحاميه ديالي. علاش ولدي تقهر؟ علاش تبكي؟ علاش؟ كما كتكون مراة معنفه كيكون راجل معنف. علاش ولدي تخلعك وعلاش ولدي تقهر؟ قلت لي هبطتي للمغرب وخليتيني، سمحتي فيا، وانا دخلت درت عملية على ظهري وانت سمحتي فيا، يعني كيفاش غادي نعيش معاك؟ وانا راه مشيت قلت لهم راه سمح فيا وسمح في ولده ودار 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 ودار. شرا ملي كنت في اسبانيا خالتي دريسي وهي يوميا نفس التهديد، غنجيب لك البوليس، غندير لك، غنفعل لك، غنترك لك. اسمع اسمع، البوليس، شوف، البوليس ماشي غير كيجي وكيخرج، البوليس كيدير القانون ديالو. هاد السيدة ما ترجعش للمدينة اللي هي فيها، سير لاي مدينة اخرى. وانا المحاميه على حسابي قدام هاد الناس كنقولها لك ولدي، باش تسمح في الخارج على ودها وتبقى تخلعك بحال سوارة الحبس في يديها. وانا عندي تسجيلات خالتي الدريسيه عندي في تليفوني، انا نصيفطهم لك تسمعيهم. ديالاش؟ ديال التهديد، هي وختها كيتفقوا ياك، غندير له، غنلصق له، غنجيب البوليس، غنقول لهم ضربني. هادشي بصوت لك، الحبس ماشي في يديها. انا دخل عندي الخاص. غنهضر انا وياك مع المحاميه ديالي. تحية المحاميه ديالنا من هذا المنبر، وانا غنوقف معاك، لان انا شوف، انا كنكره شي حاجة سميتها الظلم، والظلم ظلمات يوم القيامة عندما يبكي الرجال. علاش؟ مال اخويا سوارت اوروبا عندها الباب ديال اوروبا عندها، علاش؟ من حقك تعيش انت كتعرفي حياتك، تحقق ذاتك، ومن حقك تكون قريب لولدك. علاش؟ انت كتعرفي البرد خالتي الدريسيه ديال مدريد في هذه الوقيته، انا نعس في الزنقة وتكرفس. وغير مؤخرا شي قبل ما نهبط من المغرب، قبل ما نهبط هاد الهبطه هادي دابا باش نهبط، بت ليلة واحدة رجليا فاش نط ما كنقدرش نتمشى، ومازال كتهضر ومازال كتقول لك هادي ومازال كتهضر. يعني كلشي درتو المستحيل باش نبقى مع ولدي. ما اش غادي نقول لك؟ حسبي الله ونعم الوكيل. شوف عند الله، شوف وعند ربكم تختصمون. عادي، شوف الدنيا محكمتها، راه قلتها لها شي صبليون محكمتها ولا المغرب ما كيهمنيش، عند ربكم تختصمون، المحكمة هي اللي غادي تحكم ديال الله. حيت هذاك الولد انا بغيت غير نخرجو من تما. قلت لها خالتي الدريسيه شوفي نوضي نمشيو انا وياك لاي مدينه، كتقولي عائلتك مع عائلتك، اي مدينة نطيحو نوضو نكون راسي في وسط منها نخدم. انا مزوقه فيكم. dernièrement في برشلونة فاش تلاقيت مع المحاميه وسيمه، قالت لي شوفي الدريسيه كيطلعوا عندك العيالات، اقسم بالله دريسيه ربي ما طاقيو ليا وسيمه المحاميه، طاقيوها ليا دابا. قالت لي عرفتي الحالات ديال الرجال اللي كيجيو كيبكيو محجر؟ قالت لي وتشوفي الحالة ديال الرجال اللي كيبكيو عندي في البيرو. قالت لي عندك اصحاب كدريسه كيطلعوا عندك عيالات، اقسم بالله. قالت لي في برشلونه، قالت لي كاينين رجال كيجيو عندي، قالت لي كيبكيوهم حجر عندي في البيرو. قالت لي راجل، قالت لي تبارك الله القلده ديالو كتخلع، قالت لي وكيبكيهم هكا. ها هي طاقيوها ليا وتعاود لكم على هاد le cas، طاقيوها ليا. ماشي ديما المراة اللي محقوره، المراة كاينين شي عيالات، راه كاين شي عيالات. ها هو السيد كيقول لك انا يا بولدي في مدريد، قال لك وناعس رجلي، قال لك تبلوكاو عليا، وانا عارفه البرد اللي كاينه ولدي في مدريد. قسما بالله ناقص ثلاثة كانت مؤخرا فاش نعس في الزنقه. ودابا عرفت علاش دفعت الطلاق؟ باش تشد البيطال، لان دابا راه دافعه باش تشد البيطال. انت اللي متقل عليا، خصك تحيد انت باش نشد انا. انت غتدمري حياة ولد مع با، والولد معلق بيا بزاف. عرفتي راه شي وقيت ما كيبقاش ياكل، ما كيبغيش يهضر. علاش؟ لان داك الولد شوف هي ربات واحد التربية ديال غير يهضر ولا مسكين داك الولد كيخاف، كتنهار فيه بحال الكلب، لان هي كانت مريضه نفسية كتعالج في اسبانيا. راه مود شتي هادشي كامل عاد كنشوفو انا، بزاف د الحوايج شفتهم. السيدة داخله على الدار ما كتخلص كرا، جالسة فيها، كان خاصها قاصر باش تسد الدار، كلها كريديات، كلها مشاكل، كلها حياتها روينه، فهمتيني؟ ما قدرتيش، ما بغيتيش تعيشي معايا، قلتها لها كنتفارقوا خوت، وهذاك الولد على الاقل نبقى تما غير نخدم بنصوفي ولدي. ما بغيتوش يبقى في وسط من هذاك من وسط واحد العائله. اش غادي نقول لك؟ واش الام 72 سنة كيحطوا الطفايه بجوج، الام في جهة والبنت في جهة والولد وسط منهم، قسما برب الكعبه. وإلا بغيتي نصيفط لك انا تشوفي فيديوهات، قلت لك في الخاص تشوفي بعينيك هادشي انا مسجلو، اسمعتي؟ والولد وسط منهم، منين تهضر كترجع انت اللي خايب، انت ما مزيانش، دين الله ما يتقبلوش، ما بغاوش. فهي تكرفص عليك وتلوحك للزناقي. ما خليش فين مشيت خدمت في الفلاحه. اقسم بالله ولادي حرام عليا تنوقف معاك، واوروبا ماشي ديال باها، وكنتحدى شي واحد يبقى يخلعك ولا يبقى يهضر هكا. كاينه المحاميه ديالي، انا كنتحداك قدام هاد الناس كاملين غتوقف معاك وغتجيب لك حقك، ومن حقك حتى نتايا في العيش الكريم، ومن حقك les papiers ديالك. Les papiers، غير السؤال اللي غادي نسولك، les papiers ديالك فوقاش عندك ال caducidad؟ فوقاش غيساليو لك؟ عندي حتى ل 2030، حتى ل 30، حيت عندي 5 سنين، حيت هي عندها الجنسيه. و et après، ومن بعد ما دارتلكش الوراق ديال الجنه، وما عندهاش الحق تهربك على اساس خايف لا غادي تجي غادي دير لك ال maltrato، غادي تدخلك الحبس. الحبس ما عندهاش السوارت ديالو. ونزيدك واحد الحاجة خالتي دريسي، شتي امي حاليا كان وقع لها واحد ال choc بسببها هي، ان دابا كان غتجيها جلطة دماغية، غير فلتات منها بشويه. دابا اللسان تقال، لان كانت كتعيط لها وكتبقى تهددها انا غادي ندي، انا غادي نغرقو في الحبس، وانا مليوح في الزنقة تما. امي مسكينه هنا بقات مخلوعه، قسما بالله الا دابا عندها choc في الدماغ، العرق تبوشه، لان طلع لها ال tension بزاف بسبب هذاك الشيء اللي كانت كتعاود. نيلو نقول قدام هاد الناس واحد الحاجه، الا دويت لك مع واحد الشاف كنعرفو ولقيتي السكنة تجي تخدم على راسك؟ يا اختي نخدم حتى في الحجر. سمعتي؟ انا كنت كنقولها لها، كنت كنقولها نخدم حتى في الحجر ونهز ولادي، ولدي ما يتكرفش، ولدي ما يشريلوش شي واحد شي حاجه. انا ما بغيتش الدولة كاع السبليون تعطيني ولا شي واحد يعطيني. انا مشيت خدمت خالتي الدريسيه في الفلاحه، تماره بمعنى الكلمه، في العنب كنت كنخدم، وهي جرات عليا من دارها. وفاش جمعت شوية د الفلوس قلت لها شوفي، انا نديك للمغرب، يلا تمشي للمغرب. وكانت كتقول لي راه الامنية ديالي نزور قبر با. اقسم بالله وهزيتها وديتها حتى لقبر باها في تازا، كريت الطوموبيل وديتها حتى لتما باش تزور قبر باها، فهمتي؟ يعني درت شي حوايج اللي كنقول شوف راه كنساعدها، علما انها راه هي كبيرة عليا تقريبا 6 سنين ولا 7 سنين، وراه ماشي على الورق. برافو عليك. كتقول غير تكون لاله ومولاتي، وعداتك بانها غتبدل، وعداتك بان الحوايج غادي تحيدهم خايبين. ولدك كيبقى فيك، الابن ديالك غيعيش واحد البيئة اللي هي بيئة ما كتشرفش. حيت شفت النتيجة ديال تربيتها شنو هي خالتي الدريسي، راه شفت بنتها كي دايره، كيفاش ولدي غيكون؟ عرفتي، راه كتجلس مع راسك بعض المرات، كتكون غير جالس مع نفسك وكتبقى تفكر. علاش لعباتك كانيلو؟ لعباتك ما عندكش اللغة وما عارفش بزاف ديال الحوايج وما عارفش في القانون الاسباني. مع العلم دابا انت شنو قلتي؟ غادي ن éviter les problèmes وغادي نخوي ونمشي للمغرب، ما خصني حباسات، ما خصني نبات في العرابه. حيت راه كنت كنعس في الزنقة خالتي الدريسيه. كنقول دابا انا كنعس في الزنقه، كنتكرفص انا في بلادي، وما كنتش مكرفص في بلادي، انا معمرني تكرفص، ماشي زعما ولد الزنقة ولا، راه كبرت في دارنا بخير. إيه سمعتيني؟ كتشوف راسك انت غتولي كتلوح في الزناقي، شي نهار غتمشي للحبس، امك غتسكت لها الحجره، لان امك ها هي دابا جاتها جلطه، غتزيد شوية غيوقف لها الدم، غيقولوا لها ولدك تشد ولا شي حاجه، غتوقف. غتشوف انت ديك الساعة انت خرجتي على امك، خرجتي على ولدك، خرجتي على في سبيل اسبانيا. ينعل اسبانيا. انا جيت للوراق قلت لها قسما بالله نحرقهم، انا ما عندي ما ندير بهم. شتي غير ولدي انا نشوفه عايش مزيان. وغير اليوم قسما بالله نصيفط لك شي اوديويات موسخين، داخله كتهددني وكتسب، وانا غادي ندير. علاش؟ حيت المحامي ديالها هضر معايا وقلت له شوف، هاد السيدة راه كتهددني، كتقول لي لا دخلتي لاسبانيا غادي ندير لك وغادي نفعل لك وغادي نترك لك. يا ولدي، واش عندها سوارة الحبس؟ واش هذه هبيله ولا؟ شوف، نقول لك واحد الكلمه، انا قدام هاد الناس، انا المحاميه صاحبتي في برشلونه، هي اللي غتشد الملف ديالك وهي اللي غتوقف معاه وغتعيط للمحامي ديالها، واللي على فخيلها تسرجو. حنا طول عمرك. حنا بلاد القانون، واسبانيا ما كيظلموش، وبلا ما تبقى تهددك. دابا انت شنو طاري لك؟ غتجي تهضر معايا، انا غنحبس لها الحجره، لانني انا عارفه اللغة وعارفه كنهضر وعندي المحاميه ديالي. دابا شداتك انت يلاه جاي، باقي ما عارفش اللغه، باقي خايف، كتسمع بان الرجال كيباتوا في الطوموبيلات، كتسمع بان الرجال تمشي مثلا خايف تمشي تقول لهم ضربني، تغرقك في الحبس. هادشي علاش كتلعب هاد السيده. اما انا كنقول لك قدام هاد الناس غنوقف معاك بالقانون. الله يطول عمرك. انا نوقف معاك ولدي بالقانون، غتاخذ الحق ديالك، حيت لا للظلم، لا للظلم. انا قلت لهم طاقيو ليا المحاميه وسيمه، غتطلع دابا وقدامها غنهضر معاك، وانا اللي غادي نشد القضية ديالك، غتشدها لك المحاميه ديالي. علاش؟ من حقك انت تعيش العيش الكريم، وانت يتربى عندك ولدك ويجي. وهاد التهديدات هذه اللي كتهددك، كاين قانون في البلاد، شكون بغات تكون هي؟ كاين قانون في البلاد. راه انت دفعتي من عمرك ودفعتي من صحتك ومن صحة امك باش تاخذ دوك الوراق، شكون بغات تكون هي؟ حشومه. اقسم بالله لا. شوفي، ما نكذبش عليك يا خالتي الدريسيه، ندمت كاع على النهار اللي ما كنت شوف هذه الفكرة د اوروبا كانت ما عنديش في الدماغ، هي اللي دخلت بقات عليا شوف انا نعاونك، انا هذه انا معاك. السلام عليكم الشادو. كي دايرة خالتي؟ بخير؟ انا راه مع هذا السيد هذا، راه قطع ليا القلب ديالي، بلاتي شويه. مرحبا. شوف ولدي. انا نعاونك، انا هذه بدل حياتك. قلت لها شوفي، انا ما باغي والو، انا بغيتك تكوني غير بنت الناس، مرأة ياك، في دين الله وفي دين الاسلام. انا ما طالبت حتى شي حاجه، انا ما قلت لها حتى شي حاجة عيبه خالتي الدريسيه. مع غاطه شوفي انت، الشراب، الكارو ولا اي حاجة كتفسد في دين الله، اش غديري بها؟ راه غدا من غدا راه ما غتدي معاك غير شبر وربعه ديال الصباع، فهمتينا؟ ما غندي معايا وراق، ما غاديش نديهم معاك. من هنايا فرحان وضحك ولاعب. طاقيو لي المحاميه وسيمه، انا مزوقه في الله وفيكم، شاده l'extranjería وشاده جنايات، يعني هذه المحاميه capable ما شاء الله. انا بغيتك تهبط فرحان. انا اصلا غنهضر معاك في الواتساب انا وياك وهي، غادي نديرو appel ثلاثة بينا، وغادي تسمع مزيان، وغادي نهضر لك مع الشيفان اللي كنعرف باش نلقى لك خدمة وتوقف على رجليك وتكون قانوني. ويعرفوك البوليس اين مدينة كاين، وانا غنمشي معاك للمخزن ونقول لهم ها فين كاين وها في المدينة وها فين خدام. شوف نقول لك. انا اللي بغيت نقول لك، ما عمرك ما تخاف من المخزن. دابا هي راه كتخلعك بشي حوايج راه ما كاينينش، كاينين عاد في الدماغ ديالها. انت بحكم انك طالع لتما ما عارفش، فهمتيني، ما كتعرفش لغة مزيان، ما كتعرف حتى شي حاجه، فهمتيني، من طبيعة الحال غادي تبقى انت ما فاهمش، بحكم كتسمع راه غير شوية maltraite غادي دير لك هادي، غادي دير لك هادي، كتسمع القصص ديال الناس كتقول غتمشي تلصق لك شي مولتي. انا فاهماك، جاي لاسبانيا ما عارف لا لغة لا والو، كتسمع وحده كتقول لك غنجيب لك المخزن، غنجيب لك البوليس، غنجيب لك هادي، غنجيب لك هادي. من حقك، من حقك، من حقك كتخاف، كتقول باش غندافع على راسي، ما كنعرف حتى واحد من غيرها ومن غير ولدي اللي والده اللي عنده 3 سنين. عندك تغرقني، عندك نبات في الزنقه. ها انت الزنقة بتي فيها شحال من نهار بتي في والله الزنقه؟ العظيم تقريبا شي 4 شهور اللي ضربت مقطعه وانا كنضربها في الزنقة وفي مدريد، وال parking نقول لك فين، في الجهة ديال طريفه ديال نسيت حتى البلايص دابا بالضبط، اما نعطيك ال parking وتمشي تشوفي فين كنت كنعس. وهكاك ما كتحنش، دابا حتى تجي تقول لك ياك الكلب هاك غير ملايه بعدا تغطى بها راه البرد ولا شي حاجه، هكاك انت مليوح. و fin de compte كتجي جوج كلمات ثلاثه، لا راه ماشي لخاطري، راه انا كنبغيك، راه انا هادي، كتقول الله يسامح، ربما الانسان راه خطا، فهمتيني. ساره، اين بلاصة في مدريد؟ يعني شوف، كاينين بزاف الناس ديال مدريد، وتحيه، وماشي انت ضروري خصك ترجع لمدريد قدام ولدك، نسولك قدام الناس ولا في اين لا ما مدينة؟ نرجعش، لا ما نرجعش لمدريد، حيت مدريد ما نكذبش عليك كتشكل عليا شي حوايج، اش غادي نقول لك، هما كانوا كيهددوني لانه هما تريكه عائلة تما. وشحال من مرة كنت كنكون ناعس في الزنقه، ما نكذبش عليك كنت كنقول ربما تخضر، ربما تضرب، ربما توقع لك شي حاجه. يعني من الاحسن، حتى امي كانت كتقول لي شوف راه ما كترتاح حتى كنخوي مدريد. شي هاد المرة التالية فاش كنت جاي للمطار ما ارتحت مسكينه حتى قلعت الطيارة من مدريد، فهمتيني. قالت لك وحده راه ولدو معاك، ولدو معاه، ولدك معاك؟ لا ما معاياش ولدي، فين هو ولدي؟ ولدي راه عندها كنقول لك. وحده اللي قالت لي عندها بالصبليونيه غادي نجاوبها، قالت لي خالته دريسيه falta que escuchar la otra versión. كيطلعوا العيالات يوميا، كيطلع مسكين راجل واحد في السيمانه. ما عمركم ما قلتوا لشي مرا falta que escuchamos la versión، ما عمركم ما قلتوا لشي مرا خصنا نسمعوا للطرف الاخر. علاش ملي طلع دابا راجل؟ تحية الوسيمه الغزالة ديالي، المحاميه ديالي الغزالة الكتيكيته ديالي. عليكم. السلام عليكم وسيمه الغزالة ديالي. الو، السلام عليكم دريسيه، كنسمعك الحبيبة ديالي. لاباس عليك؟ سمحي لي درت لك البلباله. كتبوا لي شي client كيقولوا لي الدريسيه محتاجك. محتاجك بزاف، لان عندما يبكي الرجال، dernièrement في برشلونة قلتي لي واحد السيد جا عندي كيبكيهم دموع دريسيه، راه ماشي ديما غير العيالات اللي كيبكيو، راه حتى الرجال. قلتيها لي ولا لا؟ Exactamente, sí، كنا كنهضروا انا وياك، لان راك كتعرف دائما حنا انا وياك كنتناقشوا تقريبا دائما في شؤون قانونيه، ما عرفناش علاش. هذه هي المناقشة ديالنا انا وياك. علاش انتينا كتعرفي حالات كثيرة اللي عندهم علاقة دائما بالقانون، وكاين واحد الجهة الانسانية اللي كتقدميها في les lives، لانك تعاوني الناس بالمجان، يعني بتجاربتك في الحياه، في معرفتك هنا، بكونك امراة مكافحه، شفتي بزاف. وكنا كنتناقشوا انا وياك وقلت لك لا، راه ماشي ديما النساء كيكونوا تعداو عليهم. كاين حالات اللي شفتها انا بعينيا وما يمكنليش نهضر عليها بكل الوضوح، راك عارف تحت تغطيه السر المهني، ولكن راني شفت راجل ماشي شفت جوج د الرجال كيبكيو ومقهورين. واحد بالنسبة لي انا يعني لمست فيهم انهم تعداو عليهم لواحد الدرجة ما عمرني ما تخيلتها، فهمتيني؟ تخيلتها، ما تخيلتهاش في راسي تعداو عليهم. Donc انا كنسمع هاد الحالة ديال السيد، الا بغيتو يعاود حيت انا ما كنتش معاكم، راني خدامه عاد تكتبوا لي ال clientas mías y amigas كيقولوا لي الدريسيه راه كتهضر عليك. Donc الا قدرتي تلخصي لي شنو هي la situation. بلاتي نطلب منهم حيت الموضوع ديالو. نيلو، تقدر تخليني نشرح لها انا بالزربه ال résumé؟ مرحبا خالتي الدريسيه. هاد السيد مسكين كان في المغرب ما بيه ما عليه، تعرف مع واحد السيدة شاطه معاه كاينه في مدريد. قالت له انا مبليه، كنكمي، كنشرب جميع الافعال، ما خليت ما درت، كنت تحت ضغوط الحياه. قال لي قلت ماشي مشكل، normalement ولد مسكين في المغرب كيبغي الحلم ديالو يجي لاوروبا، ولا كانت شي ما يصلح مع هاد السيدة يصلح. المهم جا، المهم حملات منه. كان الدري دابا عنده 3 سنين الدري ولا 3 شهور؟ عنده 3 سنين. الدري دابا عنده 3 سنين. جا لقى واحد البيئه، واحد العالم، الكوارو، هي واختها وامها كيبخوا على الدري، واحد الحياه، واحد القهره. كل مرة كتقول له غنجيب لك البوليس، كتهددو، كدير. هو قال لك ما كنقربها، ما كنقيسها، ما والو. قال لك غير كنهضر معاك كتبقى تهددني، وانا ما عارف لا لغة لا والو. يمكن لك تكمل باش تقدر توصل الهضرة للاستاذه وسيمه. اليوم تقدري تبناي، انت غتختاري يا استاذه وسيمه واش تبناي المسكين، الوضعية ديالو تبنايها انت. هضر معاها. تفضل تفضل، يقول لي داك الشيء اللي بغا يقولوا علنا، اما الحاجة اللي بغاها قال في privé، من بعد نعطيه رقم الهاتف ويتواصل معايا direct. الله يخليك. شكرا انا استاذه بزاف. اذا تقبلتي الملف ديالو استاذه؟ تنشوفوا شنو كاين في الملف. انا نتقبل الملف وخصني نشوف شنو كاين la situation ها هو على la situation اللي كيعيش. الحاجة اللي ما يقدرش يقولها، لان يقدر كاين شي حوايج ما يقدرش يقولهم في ال live، يتواصل معايا في privé ويقولها لي. غيوصل لك دابا الفكرة شنو طاري له دابا من مور ما بات في الزنقة وكرموا ليه الرجلين في مدريد. عاش واحد الوضعية مزريه. كمل ليها نيلو. استاذ هاد السيدة دائما دابا دائما انا تحت طائلة التهديد وسط من اسبانيا، لان دائما كتقول لي انا غنصيفطك للحبس، غندير لك، غنفعل لك، غندير لك، غنعيط للبوليس، غنلصق لك maltrato، غادي ندير لك. المهم دائما انا تحت طائلة التهديد، لدرجة انني رجعت دابا للمغرب حاليا غير باش ما نبقاش تما. ولدي بقى تما مع هاد السيدة اللي اصلا هي ما صالحاش انها تكون ام، لان اول حاجة كانت كتعاطى لان الطبيب كان خرج لها الكينات، كانت كتشربهم، هي كتقرقب بهم، لان كانت مريضه نفسانيه، كتكرفس على هذا الولد. انا ما كانتش عجباني هذه الحياة اللي كانت كدير له باش حط الولد في وسط منهم وشعلوا عليه كاملين هم الكوارو، بقاو يدوروهم عليه. انا ما كانش كيعجبني هذا الشيء، والولد مازال صغير، يلاه في عمره 3 سنين. هذا الولد كيتعامل بشي حوايج خايبين. منين نهضر انا: لا، علاش تهضر؟ هذاك ولدي ماشي ولدك انت، باش بواه انت اش كدير له؟ انا فاش طلعت لاسبانيا مازال ما كنخدمش ديك الساعه، انت ما كدير له والو هكاك، وكنت كنخرج وندور وندبر وهادي ونجيب لولدي. لا، انت ما درتي له والو، انت ما غادي دير له حتى شي حاجه، الولد انا اللي هزاه، انت ما كدير حتى شي حاجه. اسمح لي نيلو غنقاطعك. وصل ليها فين وصلتي. وصلتي بانك سمحتي في كل شيء وهبطتي للمغرب. هذه هي الحالة اللي بغات تعرفها. حاليا انا في المغرب، لان ما بغيتش نبقى تما، يعني حتى الوراق ما باغيهمش. انا بغيت غير داك الولد على الاقل ما يكبرش في داك الوسخ هذاك اللي هو عايش فيه، اللي غادي يعيشوه فيه او غادي يكبروه فيه. اما حتى الوراق انا ما بغيتهمش، قسما بالله الا جيت لهنا ورجعت بحالاتي على اساس انني ما نجلسش تما. ما بغيت حتى شي حاجة من تما، انا بغيت غير ولدي ما يبقاش كيتكرفص. اليوم وصلتني ورقة من عند المحامي ديال الطلاق. منين هضرت معايا بدات كتسبني. منين انا هضرت مع المحامي قلت له هاد السيدة راه كتهددني، واش المحامي فين؟ في المغرب؟ لا. لا، في مدريد. طلق في المغرب ولا هنا؟ مدريد، لا، في اسبانيا. في مدريد. آه. OK. منين دابا انت هضرت حاليا فين متواجد؟ انا في المغرب. بلاتي نشرح لها. المغرب ما بقاتش عندنا. استاذه، عرفتي علاش هو في المغرب؟ تفضلي. قال لك para evitar، قال لك لان كتقول له نجيب لك البوليس، غندخلك للحبس، غندير لك ال maltrato. قال لك هو باش انا نحافظ على نفسي وما ندخلش للحبس لانها كتهددني، هربت للمغرب، سمحت في كل شيء. هذه كيكون المخرج ديال بزاف ديال الرجال، الا ما هبطوش للمغرب كيخويو المدينة او كيخويو داك ال secteur كامل، لانهم كيخافوا انهم يتسلاو في الحبس con una condena ديال ال malos tratos. Pero هو بقات عنده شي permiso residencia ولا لا هنا؟ عنده حتى 1900، عنده حتى 2030، ما شاء الله. Est-ce que ما كايناش السيبه في البلاد اسيدي؟ راه ما كايناش السيبه في البلاد. راه خاصك توقف ضد هاد السيدة اللي كتبتزك بهاد الطريقه. ولدك راه. ولدك راك عندك الحق فيه تأدي الواجبات ديالك، عندك الحق. نعم. استاذ، اسمحي لي، ما عنده مسكين لا لغه، ما عارف ما يقول، ما عنده لا محامي، ما عارف حتى شي حاجه. كتهددو، خايف الى رجع تدخلو للسجن، خايف دير له شي فضيحه، خايف. علاش غادي تدخلوا؟ هي ما عندهاش les informes médicaux انها تعنفات، ما عمر ما جاو البوليس للدار. هادشي استاذه، سمحي لي، مع احتراماتي ليك، سمحي لي قطعتك، هادشي كتقوليه انت كانسانه متمكنة وتايقه في راسها ومحاميه. و imagine-toi واحد الانسان مسكين، imagínate واحد الانسان ما عرف لا لغة لا والو، يجيو البوليس يشدوه في مدريد، غيغبروها. oui، pero no، بالعكس، خاصو بالعكس يمشي. شو دائما الانسان الا خاف راه ما غاديش يواجه ال problema. الا هربنا منه، هذيك ال problema يبقى هكاك تما. راه في اخبارك راه ماشي كلشي las denuncias ديال malos tratos كينجحوا، لان اول حاجة اللي غيشوفوها البوليس هي persistencia la declaración. المعنى ديالها ان هذيك اللي قالت انها تعنفات ومشات للكوميساريا ديكلارات X، داك ال X ما خصوش يولي i griega. داكشي ماشي بالساهل انهم ينجحوا. راه عرفتي شحال ديال ال procedimientos se archivan؟ لان دابا العنف ولا وسيلة لبزاف ديال الحوايج. انني ندير العنف ولا وسيلة انني مثلا ندير الوراق. هادشي راه ولا مفهوم. المعنى هو داك المخاوف ديالو انا فهمته، لان الانسان ملي كيكون بوحدو ما عندوش apoyo كيحس براسو بوحدو، surtout الا جا تلاقى مع واحد العائله. استاذه، راه هذا هو ال caso ديالو، no tiene. اه، claro، lo entiendo، lo entiendo، lo entiendo muchísimo. الانسان اللي كيحس براسو بوحدو تيخاف، كيقول لك انا ما قدش عليهم، انا ما قدش نواجههم، انا ما نعرفش ندافع على راسي، ما نعرف ما نقول، انا غياخذوني. وكاين هذاك ال concepto ديال ال machismo ديال العرب، يعني المغاربة دائما machistas، دائما تيعنفوا. يعني كاين واحد pré تما قدامه، كاين واحد بحال هو غيحس براسو انه من ال départ خاصو يدافع على راسو. انا فهمت la situation ديالو، ولكن هذا ماشي حل، لان الا بقينا نكبروا هاد الوحوش وهذا علينا ما غنساليوش. Entonces جاتني c'est bon، hay un divorcio، بلاتي غنشوف انا ال términos شنو كاين فيه، صالح ليا ولا لا، حيت انا عندي ولد وهذاك الولد انا باغي نشوفو، باغي نربيه. Ok، entonces نشوف انا ال términos ديال divorcio، m'interesa، no m'interesa. هو اللي خصو يدير يدبر على بيت، يخوي ال sector، ولا جات هضرات معاه هو اللي يمشي يدعي كتموليستارني، me está insultando. استاذه، ما عرفش اللغه. حنا دابا قدام هاد الناس هادو، هاد 12 واحد اللي كاين، واش تبنايه؟ واش تبنايه؟ انا مزوقه في كلشي. مرحبا، انا يا نكونتيستر، علاش لا؟ راني القضايا الانسانية راه يدخلوا معاك الناس تما، راه عارفين. غنتبنى القضية ديالو، غادي نهضر معاه وغنشوف كيفاش غادي نديرو بال temas ديال الاتعاب ديالي، نتساهلوا معاه، لان اخرها حنايا راه خدامين على راسنا، ياك؟ وغنشوفوا. وسيمه. اختي. انا غنتكلف به بالاتعاب. مرحبا مرحبا، هذاك الشيء. ابا ولدي. والاتعاب ديالو نتصاوبوا معاه ويصيفط لي داكشي اللي وصلو، يصيفط لي داكشي اللي وصل. نيلو. اللي وصل. نيلو، كاع اللي رماوه عليا في اللايفات غنعطيه لك. الله يطول عمرك اخالتي الدريسيه، الله والله ودي يخليك انا صحيح. نتكلف لك بالاتعاب، اقسم بالله. انا اعتبر انا السهرة ديال فيرونا ديال الطاليان فلوسها غير المحاميه، ما عنديش المشكل، انا نتكلف لك الله يطول عمرك. بالاتعاب. مرحبا، حنا حتى حنا غادي نتعاونوا معاه، حتى حنا غنتعاونوا معاه. نعطيك واحد الاضافة استاذه، الله يجازيك بخير. شوف، انا عندي تسجيلات ديالها وديال هي واختها كيهضروا انهم زعما باش كيفاش يخططوا انهم يحطوا عليا باطل وغادي نصيفطوا للحبس وغادي نديروا التسجيلات بصوتها. هذوك مزيانين، لان هي الا مشات دعاتك، هي الا مشات دعاتك انك انت كتعنفها، الانسان بعد المراة المعنفه ما عمر ما كتسجل، لان راها في واحد la situation نفسانيه ما كتسمح ليهاش تخطط هذيك التخطيطات. المراة المعنفه الحقيقية ما وصلتش لذاك ال niveau ديال التخطيط باش تمشي تقول لك لا، ها شنو غندير له، ها شنو غندير له. علاش كنقول لك انا عارفه شي مرات الانسان اللي كيكون ما فاهمش في القانون، ما عارفش حتى la realidad del asunto، تيجي له داكشي مضخم. لا، tranquilo، الاول صيفط لي داكشي اللي صيفط لك المحامي باش نشوفوا شنو كيطلبوا لك. ثانيا، انت راه من حقك تجي تبني حياتك. هذيك permesso di residenza اللي عندك ماشي الملك ديالها. هي كتهضر معايا استاذه دابا، كتصيفط لي في واتساب، وانا من بعد حيت نهضر معاك وغنصيفط لك. اش كتقول لي؟ الا دخلتي راه مع الدخلة غيشدوك في المطار. لا. انا dénoncié. الجزائر. ما عرفتش. علاش اخويا؟ راه عندك قاتل الروح. non، دخل وسير قلب فين تسكن وبدا حياتك وسير خدم على راسك، والمسطره القانونية حنا اللي كنتبعوها، ماشي استاذه هي واحد تقول لي. مزوقه فيك. تفضلي تفضلي. ربما بحال دابا ماشي ضروري يرجع لمدريد الا لقينا له حنا شي خدمة هنا في غرناطة وشي سكنه شي. اكيد، يعيش فين ما بغى. خصنا نشوفوا ديك الساعات وليدو كيفاش يشوفوا، نشوفوا 15 jours، نشوفوا مره، لان ضروري الا بغيتي تتحمل المسؤولية ديال الولد. ما تنساوش ان في القانون الاسرة راه ما بقاتش هذيك الحضانة كتبقى كليه للمراه، راه ممكن تكون نص نص. غير هو مسكين الحالة ديالو المادية ما غاديش تسمح له انه يشد سيمانه ولدو وسيمانه تشدو هي، حيت انا عرفت هو المراد ديالو الاخير انه يهرب ولدو من داك الحياة اللي كيعيشها مع امه. اسمحي لي يا استاذه. ولكن في الراي ديالك انت يسكن في مدريد قريب لولدو ولا لا جاتو شي خدمة هنا في غرناطه؟ الراي ديالي يكون راسو ويكون ويخدم باش يقدر ي modifier اي نوع من القرار القضائي، لان القرار القضائي اليوم انا عندي clients اللي كنقولوا لهم حاليا ساكن في بيت ما يمكنش يدي ولدو يبات معاه، ولكن غادي يجي ياخذوا السبت من 8 ديال الصباح ويردوا 8 في العشيه، وغادي ياخذوا الحد من 8 الصباح ويردوا 8 د العشيه. ونهار اللي هاد السيد يكون عنده بيت لولدو غياخذوا ال week-end كله، حيت هو راه خدام. الناس حيت القاضي اللي عرف شي خدمه، اللي عرف شي سكنه بال alojamiento، حنايا من عندنا من هنايا نديروا اللي علينا، واللي عرف شي خدمة لهاد السيد انا مزوقه في الله وفيكم. المغاربة ديالنا راه ما تنساوش. اللي عرف شي خدمة لهاد السيد مسكين. هو خصو يكون راسو، هو خصو يخدم على ما كاين حتى شي قاضي اللي غيعطيه واحد ال menor يبات في شي بلاصة ماشي acondicionada para ال menor، ما تكونش مناسبة لل menor. donc هو خصو يكون راسو كأب باش يكون عنده السكنة ديالو، الخدمة ديالو، باش يقدر هو يتمكن بعد ما يشوف الحالة ديال الولد. راه ماشي ضروري الحضانة تكون للام الا كانت الام غير صالحه باش تربي الولد، فهمتي؟ تنطعنو حنا، ماشي كنطعنو، كنحاولوا نطلبوا modificación de sentencia، اعاده النظر في la sentencia، فهمتي؟ بلاتي، عاوتاني عندي فرحه اخرى مدام وسيمه. تفضلي لاله، مرحبا. جات سيمو الصديق ديالي، قال لك انا نخدم. شوف، هو ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليكم. فينك شاف سيمو الصديق ديالي، تا هو راه غادي معايا الحفلة ديال ايطاليا الفيرونا. قالوا لي كتبوا لي، انا ما شفتوش، قالوا لي الشاف سيمو، والشاف سيمو راه متتبعه ديالي، صيفطها له، كان عندها ظروف، راه خدمها، راه عطيها السكنة والخدمه. فينا هو الشاف سيمو يفرحنا؟ الا عيط لك الشاف سيمو اجي طاير باش تخدم. لا، عرفتي شنو؟ هاد الحالات اللي كيكونوا، انا قلت لك انا شفتهم، دابا كنهضر غير عبر واحد الشاشه، ولكن كتشوفي راجل مقهور كتجيك صعيبه، فهمتي الناس؟ لان حنا مولفين نشوفها ان الرجال هما كيكونوا سند. انا راه حاضيه الشاف سيمو. واش بصح الدريه الشاف سيمو كتب انا نخدمو؟ واش بصح الشاف سيمو كتبها؟ يا ربي شي فرحه، حيت الشاف سيمو لا خدمك عندك الخدمة العام كامل، ويا يدبر لك حتى على السكنه. يا ربي يا ربي يا ربي يكون بصح الشاف سيمو داخل معانا، انا غنهضر لك معاه باش يعطيك السكنة والخدمه. غادي تعطيه رقم التليفون ديالي للسيد باش يصيفط لي داكشي اللي جاه من المحامي. Vale، la notificación اللي جاتو باش نشوفو شنو كتطلب هاد السيدة exactamente. وبالنسبة للقاصر شنو هما las pautas ولا شنو هو l'acuerdo اللي باغا توصل ليه. والحاجة اللي ننصحوا ليها ان يجي يكون راسو باش يقدر هو يتحمل مسؤولية ولده، لان حنا الا ما تحملناش المسؤولية ديال الاولاد ما يمكنناش نطالبوا ب los derechos، الحقوق. استاذه، معنا الشاف سيمو. نهار كبير هذا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سيمو. كي داير استاذه؟ كي داير السي محمد؟ لاباس عليك؟ عليك. نهار كبير. لاباس وقضاي الحمد لله. قبل تكتب لك ما شفتيش. ما شفتكش الشاف السي. كان تكلف المصاريف ديالو ما محاميه وكل شيء. قلت له انا سمعت له بقى فيا بزاف، فهمتي؟ بقى فيا بزاف عشت، اي والله. وحتى انا نتكلف له بالمصاريف ديال المحاميه. انا اللي إن شاء تكلف الله بها الشاف نخدم سيمو. حدايا هنا. الشاف سيمو. لا، لا، الفقر لا. والشجاعه. لا، خليني. خليني انا نتكلف له. لا، قلتها كتبتها قبل ما تقولها انت، والله انا ما قريتيش، اقسم بالله العظيم الا قلتها قبل ما هذا سمعته بقى فيا بين لهم، وانا عشت بحال هاد الاوضاع هذه وبغيت نتعاون معاه. انت عارفه انا تنقول كلمة ما كنرجعش فيها. الله يطول عمرك اخويا الشيف سيمو، الله يخليك. سمعتيني؟ العزيز. مرحبا، بالعكس. كنترعد كلي. دابا هو خصو يطلع ان شاء الله يبدا حياته ان شاء الله يكون. انت كتب لك انا فهمتيني، واصلا ان شاء الله غيربح ان الوضعية ديال خيتي هذه. اصلا واحد الانسانة كانت عندها مريضه نفسانيه ولا كدير دروكا بحقه يطالب. سي بحقه، ولكن خاصو يامن ليه. خصو كيف قالت. لا، خصو يخدم ويكون عنده السكنه، لان في هذه الحالة غادي تبيع دي غاية السكن. الدوله. استقرار، خصو يكون عنده عمل وبحقه. الا كانت هي اثبت انها كدير مخدرات ولا كانت شي حاجة بحقه ولكن يطالب. سيمو قانوني. احتراماتي، دابا المشكل هو دابا ما عرفتش منك انت ولا كيخصو يستقر. برافو عليك. هاد السيد دابا خصو الخدمة والاستقرار. Exactamente، داكشي اللي قلت لكم انايا، راه ما كاينش شي قاضي ولا شي fiscal يعطي واحد ال menor لواحد الاب اللي ما عنده لا خدمة لا دار، فهمتي؟ راه ما كايناش هادي. Donc علاش هو خصو يخدم ويدير دارو؟ علاش؟ لان باش يقدر يطالب بحقه. واحد السؤال بغيت نسولو، واش عنده papeles con trabajo؟ آه. Sí، الا عنده حتى لا ما 2030 sí. سولتوش، لا ما سولتوش. نيلو. غيكونوا. نيلو. نعم. الوراق اللي عندك واش ديال الخدمة ولا ديال التجمع؟ لا لا، ديال الخدمه. والله ما عرفت اخالتي دريسي، انا هادشي انا ما عرفت، انا نصورهم لك ولا Si son hasta el 2030, son con derecho de residencia y trabajo. اذا ديال الخدمه. Sí. الا كان ديال الخدمه. انا عطية نخلص له الرقم الطيارة ديالي. ملي يكون جاي. نيلو، بوتينه قالت كان نخلص له الطيارة فاش يكون جاي. والله عمركم والله يجازيكم بالخير. انا فات الا كان هذا عطية الرقم التليفون ديالي يا خالتي دريسي، عطية التليفون اللي اتصل بيا، وانا ان شاء الله نقلب الخدمة وندبر له شي سكن يستقر فيها مؤخرا بما يشوف الوضعية ديالو. انا كنقولها. ايوا انت. والله يجازيك الف خير. دريه تابونا اللي عند شاف. علاش يبقى في المغرب؟ علاش يبقى في المغرب ويخلي ولده يطلع هنا ويكافح ويخدم ويولو تشربوا على ولده؟ No se lo merece. المغرب ما غاديش يستاهل. ما كيستاهلش. المغرب دابا هو هرب للمغرب مسكين. قال لك انا خايف تمشي تديني المخزن، خايف تديني البوليس، خايف خايف، ما عرف لا لغة لا والو. لا، حيت من نهار حطيت رجلي اخويا في وسط من لا، اسبانيا لا. وانا من نهار حطيت رجلي تما وهي كل مرة انا نعيط لهم، انا ندير، وصلت لدرجة انها قالت لي شوف الوراق كتعطيني عليهم. ما تخافش. قسما بربي عطوا هذا النهار هذا قالت لي كيف شوف قالت لك تعطيني. الاستاذ، السلاح ديالك هو تستقر وتخدم. كلشي كيكتب لك برافو الشيف سيمو وبرافو لاله وسيمه. شكرا جزيلا لكم، شكرا لك. شكراً. اللي فتحتي هاد النافذة لهاد الناس باش يقدروا يوصلوا داك الشيء اللي راهم محتاجين له، وبعدا راه هو اللي باغي الدراري وعيالات ورجاله، اللي باغي التوعية من مدام وسيمه مرة في السيمانة بحال دابا دير لكم التوعيه، واللي عنده شي اسئلة يسولها ليها، لان بحال دابا هاد الهضرة هادي ديما كتقول لي حتى شي واحد في الدنيا ما عنده الحق ياخذ الوراق لشي واحد. بحال دابا هاد السيد عنده وراقي، هادوك راه وراقي، ما عندهاش الحق تجي هي تاخذ ال residencia تخشيها في جيبها، هادوك كيتسموا الوراق ديالو. Exactamente، sí، exactamente. يا ربي. اجي بحال وسيمه، وقفي معاه، وقفي لا. معاه. مرحبا، انت عارفني شنو صافي. كنت عارفه سي محمد شنو كاين. الله يخليك. صافي. انت عارف شنو كاين. سيمو. صافي. الفقر والشجاعه. سيمو راه عارف البيرو غطا، قال لي انا نتكلف ماشي انت. لا لا لا، نتكلم. الله يخلي لك صحيحتك وتضد عينك. وخيرك هو انه طلع عندك وهضر وهذا وقال مساعده. داكشي اللي كنقول لك، راك فتحتي هذا هو واحد الخير ديالك. النافذة لهاد الناس. يسمعوا. مسكينه اش طالب دابا دخلنا عليك والله. شاف سيمو. كيطلب ابسط الحقوق مسكين، طلب خدمة وسكينة واخا غير بيت باش يوقف على رجلو ويقول أنا، باش يقدر يتأقلم. Exactamente. صافي، اعطيه الرقم ديالي، اتصل بيا ويجي عندي، مرحبا به، صافي. قيد الرقم ديالي يا ولدي. واخا، انا نقيدو. شكرا جزيلا الاستاذة ديالنا العظيمه. لا لا، مرحبا مرحبا. وحتى انا قول له يتصل بيا باش يصيفط لي la notification باش نوجد راسي، حيت ملي كيصيفطوا لك notification ما عندناش واحد الوقت كبير باش نجاوبو، فهمت؟ باش انا نوجد راسي باش نجاوب على هاد ال compañero، نشوف شنو طالبين له exactamente. برافو عليك، شكرا جزيلا. انا هذه القصة والله العظيم الا دارتني في صحتي ما نكذبش. وللاسف الشديد انا راني شرحت لك داك المرة وقلت لك راه هاد الاحباط اللي كيكون فيه الانسان راه incroyable، لان كيكون بين جوج كنت حاضر فاش حاجات. قالتها لك، كنت حاضر. عقلت يا سيمون، كنقول لك كيفاش الفطور. انت دير في الفطور. انك تسمحي في ولادك. كي غدير تسمح في ولادك وانت صابر على شي حاجة ما كيصبر عليها حتى شي راجل، حتى شي راجل، حتى شي انسان، ماشي حتى شي راجل، حتى شي انسان ما يصبرش عليها. Donc es واحد situación muy complicada. شنو غنقول لك؟ يعني ánimo وباقي الخير في الدنيا كما ترى، فهمتي؟ وما يقهرك حتى واحد. باقي هاد الدوله، الدولة ديال القانون، حتى واحد ما عنده الحق يدير داكشي اللي بغى لانه عنده الجنسية او عنده واحد الرصيد اللغوي متمكن. لا، كاين الحقوق في البلاد. انا ما كنحملش شي وحده تجيب شي واحد الغربة وتبقى تهددو. راه انا المحاميه ديالي، حيت شوفي، انا براسي غطرا ليا ملي غادي نمشي لشي دولة لالمانيا ودايني مغربي ويبقى يقول لي هما دقوا البوليس، واخا يجيو غير يشوفوا لي واش ساكنه، نبدا نترعد لان ما كنفهمش اللغه، ما عنديش مع اللغه، ما كنعرفش. دابا السيد مسكين كتهددو السيمو، كتقول له انا غنجيب لك البوليس وغنغرقك وندخلك الحبس. السيد مسكين هز sac وهرب. اكيد، اللهم بغى ينجب راسو، بغى ينجب راسو. خاف. عنده والديه يخافوا عليه، حقه يخاف. وان شاء الله دابا ان شاء الله ربي غيوقف معاه ويتحل كلشي ان شاء الله. الوالدة ديالك مسكينه، قول لهم شنو طرا الوالدة ديالك. دابا حاليا راه عندها بحال وقع لها بحال choc، واحد بحال الجلطة ديال دماغيا جات منها. الله أكبر. منها غير العرق. دابا شنو؟ لان كانت كتعيط لها، انا كنت في الزنقه، كانت تلاح كتبقى تهددها، غادي ندير الحبس، غادي نغرقو، غادي ندير له شي. في العيد الكبير انا نصيفط لك التسجيل غير في هذا العيد هذا اللي داز، هي واختها كتهضر، قالت لها والله حتى نحرر على، المهم بلا ما نقول لك الهضرة اللي قالت عليهم العيشه، وغادي نديرو وغادي نفعلو وغادي نترك، وكانت كتهددها راه غادي ندير، غادي نهبطو، غادي نغرقو. ودابا حاليا غير الصباح كتقول لي شوف والله تنمحنك، والله تندير لك، والله شوف راه تحط رجليك هنا والله حتى تهبط. سمعتي؟ قسما بالله العظيم. وقل لها تمحنك، مرحبا. انا لي عرفتي طحتي في اكبر محاميه معكاسه، ما عرفتش البرج ديالها شنو هو. ريفيه ريفيه، بركة غير ريفيه مغنى. عرفتي، ريفيه مغنانه، شي وسيمه تعطيك يديها كامله، ولكن تجيها العكس، الظفر ديالها ما تقيسيش. راه كاينه واحد الكليانه ولات صديقه، هي اللي كتبت لي عليك، كتكتب لي دابا في الواتساب: تحية كبيرة لخوله، تحية كبيرة لخوله. كانت عندها واحد القضية شبه اللي كيعاود هذا السيد. شكرا جزيلا، والله انا فرحت له لان بقى فيا بزاف. عندما يبكي الرجال، الدموع ديالو حطموني انا، هرسوني. قالت تقولوا علي بغينا التوعية في هذه الامور. لا، ضروري، راه بزاف كاين les questions، انسان كيخاف، والخوف واحد الاحساس اللي كيخلي بنادم choqué، bloqué، ما كيقدر يدير حتى حاجه. بغينا الحقره. الحقره، لا، الحقره وكتبقى كتخوف، لان الخوف هو واحد sentimiento. دائما انا كنقارن هذا الشيء كنقارن مع ال client بالكوفيد، نهار اللي قالوا لنا الكوفيد كيقتل وبقينا الحباب ديالنا ما تنمشيوش نسلموا عليهم. شتي الخوف كيفاش كيبلوكي الانسان؟ الخوف كيبلوكي فعلا. كيخليك ما كتزيدش القدام. لهذا الخوف خاصنا نتزاوجوا هذا الشيء، دائما intentamos نحاولوا. واحد كيعيط لك كيقول لك الا جيتي لاسبانيا غنجيب لك البوليس وغيشدوك في المطار، وواحد ما عرف تا hola، ما عرف شنو غيخاف. انا براسي غنخاف. اللي غادي يقطع له. برافو الريفية ديالنا. خالتي الدريسيه، الا ممكن عافاك غير نوضح غير واحد الحاجة للناس. لا، نعطيك حيت النمرة الناس ولا طيح وتقرد بلا نمره. قيد النمرة هي الاولى. واخا، 6. ولكن عارف l'indicatif ديال اسبانيا؟ عارفه عارفه. 6 4 3. 4 3. 6 4 3 24 40 15. 24 40. 15. 5. وانتي غدوزي له النمرة ديالنا، ياك؟ ضروري غندوزو. غندوزو النمرة ديال الشيف سيمو. الشيف سيمو راه الرجوله، الا قال لك الكلمة راه كاينه. نحن نشهد. يديبانيك في السكنة وفي الخدمة باش توقف على رجلك. ان شاء الله بحول الله. الله يخليكم صحتكم واللي بحول الله. الله يسهل عليك. وبغيت ولا بس باش شفنا بعدا رجع كيطلعوا على الدريسيه والشارع. والله العظيم. راه ما كيطلعوا رجال. نتمناش اقسم بالله غير ما شي عرفتش. حاجة ولا. انا ما دايراش برنامج للعيالات بوحدو، non. ما تيقولوش خاص بالعيالات ولا. لا بالعكس، انا ما عمري عندي شي حاجة مع الرجال. انا خوتي رجال وبا راجل الله يرحمه وعمامي رجال، اخوالي رجال، يعني انا ما عنديش هذه المسالة هذه. بغيت نوضح واحد القضية خالتي الدريسيه، الا جات على خاطرك عافاك الله يطول عمرك. انا كنكتبوها في ال live وبغيت نجاوب عليها. انا ما قال لك منين كانت شحال هذه كانت زوينة دابا ولات خايبه، لا. نينو. راه 5 د نينو. المرات. نينو، ها انت كطيح في الاخطاء، انت négatif في حياتك، خليتي كاع. لا لا، غير نوضح. اسمع. غير اسمع. نوضح خالتي الدريسيه، ايه. انا اكبر منك، اسمع ليا. خليتي كاع التعاطف مع 11000 واحد وشديتي. الله يطول عمرهم كاملين، الله يخلي لهم صحتهم. وما بغيتش شوف، ما بغيتش النهار الكحل يشوفوا شي واحد اللي يدوز عليه اللي داز عليه. سينيلو سينيلو. باش بحال هو اللي- سينيلو. نعم أستاذ. دقيقة دقيقة، شوف، ولنفترض هاد الهضرة اللي قالت هاد السيدة حقيقة، لنفترض أنك في الأول كانت زوينة، ها هي ما بقاتش زوينة، غنصبروا حنا على هاد الحال؟ ما غاديش نصبروا على هاد الحال. لنفترض هاد الناس اللي كما قال لك الانتقاد بالمجان، وتبارك الله علينا ما كنلقاو شي حاجة بالمجان، فهمتي؟ تنكثروا منها. قال لك لنفترض كنت زوينة. قال لك no pagamos la IVA por la críticas. Exacto، قالها الفرنساوي، la critique c'est gratuit. La ايوا سرنا حنا عزيز علينا ال gratuit، فهمتي؟ لنفترض كنت زوينه، ياك؟ كلشي الناس اللي بداو حياتهم الزوجية بداو على اساس غيبداو واحد projet جديد اللي هو غيصلحوا شي امور، واخا شفناها ماشي هي هادي، كنعطيو فرصة للاخرين باش نعيشوا مع بعضياتنا. انت شفتي شي امور كتقول ربما هاد الامور بعد سنه، بعد سنتين غتعاوض، عندك امل، فما فيها باس فكرتي مع راسك انك انت تكون سبب ان داك الامور تزيان. ما خرجت لك هكا. استاذه، واحد النهار قلتي لي واحد المثال ما عمرو يتنسى ليا، نقدر نقولو؟ مرحبا، قولي قولي. قلتي لي شتي، انا الا جاني شفار face وقال لي انا شفار نحترمه، ولكن هذاك اللي كيجيك بواحد الصفة ديال ملاك وكيكون اكبر شفار، هذاك اللي ما نحترموش. هذا هو المشكل، لان الشفار ملي كيجي قطاع، حيت انا كنتعامل مع كل احترامي مع المجرمين، مع جميع انواع البشر، ولكن كيجي كيعاود لك اللي كاين، شو انا درت ودرت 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 ودرت، وكي كتحترمه. علاش كتحترمه؟ لان عنده الشجاعة انه يصارحك اولا، وثانيا انا شكون انا؟ انا غير بشر، انا ماشي جيت انا نحكم على الواحد نقول لي زوين وخايب. نيلو، عرفتي الجواب اللي جاوبت الاستاذة ديالنا؟ قالت لك شيماء اسمح لي يا خويا، انا اللي قلتها، المهم المسامحه. شفتي بنادم كيطلب. لان الانسان شو الحكم دغيا على la situation ديال الانسان، راه ما تقدروش تحكموا حتى على شي واحد. انا كنلقاه قاتل وما كنحكمش عليه، قاتل الروح ما كنحكمش، خصني نعرف علاش، شنو هو الحالة النفسية اللي كان فيها، اشنو هو الضغوطات اللي كان فيه، نعرف علاش هو وصل حتى لذاك ال niveau، علاش. ما سمعتش على الاخر ديالو، ما سمعتش من الاول وهكاك Exactamente، c'est muy complicado. ما نحكموش دغيا على الناس، لان كاين دائما هذيك ما كاينش ابيض وكحل، كاين داك المنطقة ال gris اللي كنقولها انا، شوفوا فيها شي شويه، داك المنطقة ال gris راه مهمه. برافو. ماشي كلشي بيض وكحل، راه عندنا داك ال zonas grises. برافو. خاصكم شوية تشوفوا في ال zonas grises. ياك زعما ما تبقاوش تشوفوا غير اللون بيض وكحل، راه كاين واحد اللون gris كيكون شوية دوك les zones grises. نبقاو نشوفوا فيهم تا مرة كتكون واحد الحقيقه. قالت لك انا الاهميه. ما غيجيبوش لي انا assassin نقول هذا قتال، نشوفوا الاوضاع، الخبايا، علاش، لحقاش، وقتاش، الحالة النفسيه، الحالة الاجتماعيه، كنشوفوا بزاف ديال الحاجات. Exactamente، بحال انا ملي كنمشي عند les mineurs في الحبس، ياك، داك اللي كيكونوا mineurs جاو هنايا قاصرين، los menores، كتشوفهم كتلقاهم عندهم 18 19 عام، ياك، كلشي كنحسبهم بحال ولادي، تيبقاو فيا، هما دايرين مصايب. علاش؟ شنو كنفكر انا؟ كنقول نقطة الانطلاقة ديالهم للاسف ما كانت زوينه. كيفاش واحد الدري عنده 12 عام جا لدولة وبقى لا يحفظ الزنايق، بغيتي يكون صالح للمجتمع؟ برافو عليك. كيفاش بغيتو يكون صالح للمجتمع واحد جا من تحت الكاميون عنده 13 عام؟ برافو عليك. كيفاش بغيتي يربي راسو، يكون راسو، يكون صالح للمجتمع؟ Impossible. Hay que ما نحكموش على الناس، نسمعوا شوية الناس، نسمعوا les situations، نقدروا موقف الناس. راه ساهل الانسان يعطي، كما قلنا حنا نرجعوا la crítica gratuita. وسيمه قالت لك وحده: واش القاضي كيشوف la situation، كيشوف زعما علاش؟ كيشوفوا علاش وكيشوفوا الوضعيه. اكيد. في اي جناية خاصنا نشوفوا ال niveau ديال التعمد ديالو انه يدير داك الجنايه، واش كان متعمد، واش هو كان عنده كاين شي hay algunas circunstancias، شي حاله جعلته انه يمكن يكون شاف شي حاجة اللي هو فقد العقل ديالو، شي حاجة ما قدرش يتحملها بزاف. No، اكيد القاضي كيتامل، يشوف la situation personnelle في ذاك الوقت ديال سميتو. دريات، ما نكذبش عليكم، احلى ايام حياتي ملي كنكون ما بين الناس اللي كيكونوا قاريين وواعيين، كنفرح، لان الكلاخ المبين، وقول قال لك القران: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. شتي انا ملي كنكون مع الاستاذة وسيمه والشاف سيمو ومسيو وسيم، تحية ليه من هذا المنبر، والناس اللي واصلين، كنحس براسي مهمة وكنبقى نهضر معاها. كما انت كتفرحي استاذه تشوفيني، حتى انا كنفرح نشوف. والله الا كنفرح، والنقاشات ديالنا ديما تيخرجوا منها me encanta. علاش؟ لان ال versión ديالك وال versión ديالي وال versión د واحد اخر، وكيشوف راه كل واحد عاش حياة انه يقدر يقدم لكم الكثير. انا تنهضر ديما على خالتو الدري انها دايزه في واحد الميدان، انها es una señora luchadora، حاربت في عاد وصلت لشي حاجه، حاربت على ولادها، حاربت انها بدلت الدولة باخرى، كافحت على عندها experiencia في الحياه، عندها تجربه كنقدر نسمع منها وكتفيدني. علاش؟ عندها experiencia ديال الحياة تقدر تفيدني انا، واخا انا قريت ماستر وقريت جامعه وكل، كتفيدني. علاش؟ النقاشات دائما كيكونوا enriquecedoras، كما كنقول لك ديما الدريسيه. اه فعلا. دغيا كيدوز لينا الوقت، راه خاصك تسكني برشلونه، راه كيبعد. تبارك الله عليك يا استاذ، نهار كبرت مع الصوت ديك. انا غادي تبارك الله عليك. انا غادي نضطر نخليكم، راني كنكمل واحد l'escrito قبل ما يمشي procurador يبلع في 8 و تعالى الله نخليكم. يعاونك. وراني راه الاشاره، الناس اللي شكراً. كيتواصلوا معايا شكرا. عرفوا ان أدريسية طلعتيني. كاينه شكرا. الناس اللي كيتواصلوا معايا قول لهم راه كاينه السكرتاريه اللي كتجاوب، ماشي انا، باش ما يتعصبوش. راه مع انا الواتساب ديالي تتجاوب عليه السكرتاريه ساندرا وسارة. السكرتير اللي كتجاوب على هذا. ايوا. ولكن دابا انا غنعطي سي نيلو غادي يكتب انا فلان نيلو اللي كنت معاك، باش السكرتاريه دابا غنبهها، غدوزو ليا direct نهضر معاه، OK؟ لان urgent، عنده le cas urgent. لا لا، ضروري ضروري. علاش انا بغيت نقول هذا الشيء علنا؟ لان الناس كيدخلوا جاوبيهم. يعرفوا شنو كاين. وسيمه قالت لك: خالتي، واش قريتي القانون؟ هي قارية عامين، عندها 2 ans ديال القانون. عندي عامين ديال ال droit. عييت ما نشجع فيك باش تمشي ديري acceso وتقراي هنايا، ما بغيتيش تشجعي. لا، قلت لك واخا، قلت لك كنتسنى غير دوك الحوايج اللي على بالك. Prepare راسك، راه ما عمر ما كي nunca es tarde y lo sabes. لا، راه قلت لك كنتسنى غير دوك الحوايج وانا معاك. صافي، هكا كنبغي. يلا، كنودعكم كلكم، شكرا جزيلا. تبارك الله عليكم. شكرا. سلامة سيمو، سلامة. جزيلا. دابا نعطيه دريسية، النمرة. شكرا. الله يعاونكم. بقاو اتصال ان شاء الله. ضروري الشيخ سيمون، الله يكبر بك. بوتينه، بوتينه. سلام خالتو الدريسيه. سلام الحبيبة ديالي. شوفي خالتو الدريسيه، راه كتعرفيني وانا كتبت لك في الواتساب و déjà عاونتيني في واحد ال problème وديت بالنصائح ديالك وداكشي اللي قلتي لي وصلت عليه ونجحت فيه الحمد لله، اللهم بارك في حياتي. راه غادي تعرفيني، تدخلي الواتساب تلقايني خليت لك ال message، كتبت لك انا ناخذ ليه التذكره، انا هي بوتينه، راه كتبتها لك في الواتساب حيت كنت واحد نيلو، تقدر تعطيها النمرة ديالك ولا تدخل عندها؟ ما عرفتش شنو، قولوا لي شنو يديروا بيناتهم. لا شوفي، انا شنو كنفضل، شوفي يا خالتو الدريسيه، فاش يكون موجود ويبغي يطلع انت قوليها ليا وانا يعطيني غير السمية والكنية ونصيفط لك البي ديالو. لا، ديك الساعة غنعطيك النمرة ديالو، صيفطي له ال billet direct. برافو عليك بنتي. صافي، وانا هاد الشيء شوفي وكنشكرك بزاف بزاف، ما تحتش ليا الفرصة parce que ديما كيكونوا عندك الناس بزاف باش نطلع نشكرك. انا كنت هضرت معاك في ال live وما قدرتش نقول شي حوايج واتصلت بك في الخاص وعطيتيني واحد النصائح بزاف ودرت بيهم ونجحوا لي الحمد لله وكنشكرك بزاف. والحاجة اللي بغيت زعما نقدر نديرها كامتنان ليك هي لهذا السيد، حيت حتى حنا تاثرنا معاه بزاف وحتى حنا راه قطع لينا قلبنا باش الراجل يبكي. normal، دموع راه ماشي الرجال. سهله، ماشي سهلة باش الراجل يبكي وحنا عارفين الغربة كيفاش وقالتها دايرة. لي قالتها لي استاذه وسيمه، قالت لي كيجيو عندي الرجال بالدموع، قالت لي كنبقى مصدومه، قالت لي تشوفي الراجل قداش، قالت لي كيبكي. راه ماشي غير العيالات اللي كيبكيو كتجي كتطلع تقول لك انا يعذبني انا، كاين رجاله اللي كيطيحوا في واحد العيالات كيعذبوهم العذاب الاليم لما راه بعد. خالتو كان كيهضر كيترعد، راه كان في الهضرة ديالو كان كيترعد مسكين. وراه قال لك غير الصباح وانا مهدد او بنادم حشومه. واخا يكون عنده السوارت ديال الحبس. شوفي يا خالتو، انا كنشكرك بزاف والاجر ديالك راه شتي كما قلتي انت الفقر والشجاعه، هذا الشيء اللي كنبغيو فيك خالتو، اقسم والله لك العظيم. يمينا. الشيء اقسم بالله، ماشي نقول لك انا لاباس عليا، انا هانتي راه ما كنلعبش، يعني تيك توك اللي ما عرفوش راه ما كيخلصناش، الا رماو لك les cadeaux عاد كتخلصي. انا ما عنديش البيطه، ولكن داك الشويه اللي عندي كنبغي نتقاتل حتى انا ندير حقي، حتى انا ما شوفي كنرضاش. خالتو. انا اقسم بالله ما كنرضى انا ملي خالتو انت ديما انا ندير الفلوس المحاميه، انا اللي بغيت ندير ونقطع، انا هكا دايرة ماشي راه انت كنتيها، راه انت بغيتي تعطيه فلوس المحاميه بلا والو، راه ربي انت اللي عالم بك وعالم ب la situation ديالك وكل شيء. شتي هذيك اللحظة فاش والله قلتي ما عطى انا من نعطي القليل، خذيها من عندي يا بنتي، شتي اللي ما عطى من القليل والله ما يعطي من الكثير. راه هذه اللي بغيت نقولها لك، حيت ديما كتقولها في ال live ديالك، راه حنا المغاربة هادشي باش معروفين، وال live ديالك دليل على هادشي كامل. اقسم بالله تحياتي ليك وكنت كنتمنى نهار جيتي لفرنسا كنت كنتمنى نشوفك، ولكن عندي ولدي مازال صغير bébé، عنده مسكين 3 mois، ما قدرتش نجيبو. ديالي واحد النهار قلتي عندي ولدي bébé. ايه، راه راكي عارفه، قلت لك تدخلي الواتساب راه غادي تلقايني، حيت هضرت معاك انايا، هضرت معاك في ال privé وتعيطنا انا وياك، راه غير ما عقلتيش عليا. دخلي ال privé غادي تلقايني، راه صيفط لك. شكرا جزيلا، الله يكبر بيك نيلو. شكرا ليك، شكرا ليك خالتو، وحنا معاك في اي حاجة كانت، لنا الثقة فيك الكاملة وربي يخليك لينا تاج فوق راسنا. وهادو هما المغاربة ديال الغربه، راه واخا داكشي اللي كتشوفوه في ال social media هذه هي الحقيقه، فاش كيكون الواحد طايح، المغاربة فاش كيطيحوا في الغربة كنهزوهم بعضياتنا بلا والو. هادشي باش كيعجبوني انا المغاربة ديالنا، شتي ولو ما نسميش انا الاسماء، واحد السيدة عايرتنا بالفقراء والمزاليط وما خصناش نكونوا في الدنيا، نهار اللي وقعت لها الواقعة كلنا بكينا عليها وكلنا بقات فينا. هذه هما المغاربة ديالنا، كنتضامنوا. خالتو اقسم بالله نقولها لك ولحميت بورج دابا ايتا، انا هاد السيد فاش سمعتو، انا je suis au chômage وولدي في عمرو 3 mois et j'étais licenciée من الخدمة ديالي. من بعد نعاود لك في ال privé، نعاود نعيط لك ونعاود لك في ال privé. وفاش سمعت هاد السيد والله ما نخليوه باش ما كان اي حاجة نتقاسموها معاه. برافو. وماشي غير انا، راه بزاف ديال الناس راه كاينين في ال live، ماشي غير انا وماشي غير انتيا، بزاف ديال الناس. ما نطولش عليك خالتو، وتاج فوق راسنا وكنبوسك على راسك، je te fais des gros bisous فوق راسك خالتو. Beaucoup ma belle، merci beaucoup. الله في راسك بزاف. نعم خالتي الدريسي، انا معك. بغيت نسمع واحد ردة فعل ديالك وبلا كذوب، شنو كتحس دابا؟ بشوية الامان بعدا؟ الحمد لله، والله يجازيكم بخير، الحمد لله مازال الخير في الدنيا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الدنيا مازال في الامة ديالو الخير، والحمد لله ان مازال الناس كتحس بناس، واخا كاين ناس حكموا بلا ما يعرفوا شنو واقع وما عاشوش القصه، ولكن كاين. ضد. كما كاين الخير كاين الشر، وكما كاينين الناس زوينين كاين. جواب نقول واحد malgré بغض النظر عن شنو طرا وعن كيفاش انت، واخا يعيطوا ليا يقولوا لي هذاك راه واحد ولد الكافر ويبدلوا la version كيما بغاو يبدلوها، حتى شي واحد ما من حقه ينعس وهو خايف، حتى شي واحد ما من حقه يتظلم ويعيش بلا ولده، حتى واحد ما من حقه شي واحد يهددو بانه غيحيد له الاوراق. واخا تكون شنو، واخا تعيط ليا مثلا شي وحده تقول لي اجي نعاود لك اش دار ليا، والله ما تهمني. malgré شنو ما بغيتي تكون اصعب واحد في الدنيا واخيب واحد في الدنيا، من حقك تعيش العيش الكريم. التدريسيه، انا قبل ما يكون عندي الوراق كانت تعطات لي 6 شهور ديال الفيزا باش نطلع عاد يعطيوني الوراق تما. انا عندي ال billet ديال الطياره، قطعت نرجع بحالي في ديك الوقيته ومازال ما جديتش الوراق، ما بغيتهمش. انا اختاريت ولدي، حيتاش نهار طلعت لتما طلعت باش نعيش مع ولدي، باش نكبر ولدي. الحالة اللي كنشوف فيها فاش غيعيش ولدي ما حاله ما حتى شي حاجه، فهمتي؟ ما هذاك الولد ما غيكبر لا مسلم، لا تيعرف الله، لا تيعرف دينه، لا تيعرف حتى شي حاجه. هذا هو اللي كان كيقطعني في كل ليلة وكان كيبكيني في كل ليله. ودابا كنكون جالس ما كتهمني اسبانيا، ما كتهمني حتى شي حاجه، راه كلشي شوف كيفوت. انا الوالد ديالي غير البارح كان معايا، توفى مسكين، ياك هو مشى، شنو دا معاه؟ والو. داروا الحياة كدوز باللي عطا الله. قدامك ولدي غير الخير والتيسير والرزق، ورزقك عمرك. قلتي لي مكتب لك ربي ما غيحيدو لك حتى واحد. نيشان دخل معايا ولدي دابا في الواتساب، كتب لي انا نيلو. واخا. وانا يطول عمرك واسمح. انا كنبقى متبعاك وغنبقى متبعاك حتى الاخر، تيديني مولانا لعندو ما عرفناش فوقاش. انا غنبقى متبعاك، انا دايرك تحدي، من حقك تعيش ولدي. الله يطول عمرك اخالتي الدريسيه والله يخليكم. الله يسهل عليك ولدي، الله يسهل عليك. دخل عندي دابا. او بنادم قال لك متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا. شنو ما بغى يكون هذا الانسان هذا، يكون اخيب واحد في الدنيا، من حقه يعيش ومن حقه يشوف ولده ومن حقه توا في الحياه. وشكون بغيتي تكوني انت اللي تبقاي تهددي وتقول له ندخلك الحبس؟ واش عندك سوارتو؟ راه ربي اللي كيعطي وربي اللي كيرزق. وانا مع هذا السيد غنديرو تحدي، انا غنتحدى به العالم. هذا السيد من حقه يعيش، حتى وحده منها ما من حقها تخلع واحد ولد الناس ويبات في مدريد في الزنقة ويكرموا ليه الرجلين. لو كان مات هذا السيد بالبرد، لو كان مات هذا السيد بالبرد، علاش زعما؟ حيت انت متسلطه وعارفه اللغة. حتى هو مازال غيتعلم اللغة ومازال غيقراها ومازال غيخدم ومازال غيدير كلشي في حياته باذن الله تعالى. السلام عليكم بنتي ولا ولدي، والله ما عرفت شكون معايا. كتكوته. السلام عليكم جميعا، السلام عليكم. والله بنتي من بعد هذه القصة ما عندي الكانه نقولها لك نيشان. ماشي مشكل، كي انت لاباس عليك؟ والله الدريات شوفي باش نقول لكم، حتى واحد ما كيبغي يطيح ال live فيه 11 K 12 K 10 K. والله ما بقات عندي الكانه من مور هاد الدري. وإلا كنتو كتبغيوني، الا كنتو كتبغيوني بصح نهبط. والله بنتي ما بقات عندي الكانه وربي شاهد عليا. كنت دايرة مع كمال باشا غنلعب مع 8، والله ما غنلعب. والله بنتي شوفي راه انا بشر، كتبقاو تقولوا لي واش كتاثري في القصص، اقسم بالله ما كنتاثرش بزاف، ولكن هذا بدا كيبكي وبات في الزنقة، والله تاثر فيا، اقسم بالله تاثر فيا. وخالتي دريسي سامك سامك واختي، خالتي دريسي، حنا رجال وكنبكيو مع مسكين. برافو عليك ولدي. والله تبكاني، والله ما خلى ليا كانا. شوف انا عندي خوتي تا عزاره وعندي ولدي تا انا، تصور دابا انا ولدي وكان بات في الزنقة وكتهددوا ليا وحده، وهو مو مسكين مرا كبيرة ما عرفت ما دير، غا قاعدة مسكينه في المغرب كتقول له الا جيتي راه غادي بقاي. والله ما قدرت نبقى، والله ما قدرت. حتى واحد ما كره، راه اي واحد غيشوف 10 K في ال live غيبقى مقرد النهار كامل. والله الدريات ما بقات عندي انا، قطع ليا قلبي وربي شاهد عليا. دابا غندخل غير للدوش نكب عليا مويها ونبكي حتى نسخف. ما عرفتش علاش قطر فيا، ما بقى فيا. ويلي دايرة مع الباشا وخا ندير حتى مع القايد. صافي الدريات اي حاجة بالكانه وسمحوا لي، والله العظيم حتى انا غا بشر، ماشي انا ملاك ولا انا. اثر فيا الدري وربي شاهد عليا تاثر فيا. وخالتي دريسي اش غنقول لك، شكرا. هذه عام وانا متبعك، واول نهار عاد طلعيني ديما كنتبعك كنقول لك طلعيني ما كطلعينيش، واول خطره عاد طلعيني. وهاد السيد هذا مسكين راه مني بدا وانا معاه، والله الا راه كيبكاني. وانت راجل وبكاك فما بالك بيا انا راه غا انا راجل وعندي 40 عام وعندي 3 الوليدات وفي اسبانيا. والله حتى بكاني من قبيلة وانا كان. والله تبكاني، والله ما خلى عندي كاع لا نلعب. انا حيت ما كندخلش الدري دابا، ملي نسالي تيك توك ما كندخلش له. الا قلب عليا كمال باشا اعتذروا له، انا ما نكذبش عليك. شتي دابا شنو باغا ندير؟ غير الماء سخون فوق مني وبرد داتي. قطع ليا قلبي، قال لك بت في الزنقه، قال لك نط الصباح كنلقى رجلي، قال لك ما واخا تكون يهودي تحس، قال لك نط الصباح قال لك رجلي ما قدرتش نحركهم، كرموا ليه بالبرد. وانا اللي شفت مدريد والبرد اللي فيها، انا اللي شفت مدريد، انا اللي شفت مدريد، يعني قلبي ضرني ما نكذبش عليك. قالت لك وحده انا مهندسه وبكاني، على ما المهندسه ما عندهاش الدموع تنتي زدتي فيه. ما عندهاش القلب. براء وكيبكي، وقالت لها انا مهندسه وبكاني، مالكي زعما انت مهندسه ما تبكيش؟ يلا راه كبرت لهم كنضحك. قالت لي يا ما نضحك، قالت لك انا مهندسه وبكاني. دريات انا مزوقه فيكم، اللي بغات تجي الحفلة ديال هذه خصني ضروري نهضر عليها. اللي نقاطعك الله يرحم والديك، مرة اخرى طلعيني باغي نحكي لك قصتي شوية حتى هي بحال هكا وقلبي راه طايب. ومالك اخويا طيبوا لي انا ما فيا ما يطيب لي اليوم. قلبي طايب وهذه عام وانا متبعك وكنبغي نطلع معاك وما كطلعينيش، وهذا السيد جا في الطريق تبكاني برد قلبي في البكاء، جالس بوحدي بكيت وشبعت. ودابا خالتي الدريسيه شكرا. ما نطولش عليك. خالتي الدريسيه سمعي القصة اللي كنسمع انا ديال النساء. شنو يا ولدي عافاك؟ اسمع القصة اللي كنسمع ديال النساء، وراه قدهم كاين الرجال عاوتاني مساكن بحال هكا. والله. شكرا شاكيلو، شاكيلو، شاكيلو مسكين، مغربية حرة، شكرا جزيلا والله العظيم. والله إلا ما قديتش، والله ما كرهت. والله والله ما قدرت نبقى، والله ما كرهت. داير معايا كمال باشا مع 8 الدريات. شكون اللي جاية الحفلة ديال فيرونا الطاليان؟ حيت انا نهار الخميس غنكون في فيرونا. شكون اللي جاية؟ نعطيها النمرة باش تقطع. شكون اللي جاية الحفلة ديال فيرونا؟ فيها نجاة عتابو، بدر سلطان، عادل المذكوري، وفيها شكون اللي غادي يجي؟ المهم اللي غادي يجي انا نقول لكم 0034 643 24 40 15. انا هاد الدري هذا سالا معايا ما قدرتش. حتى انا ما قدرتش يا خالتي، حتى انا كنت ما عنديش الزهر، قال لك حتى هو ما قدرش. حتى انا ما قدرتش، كنت غنمشي نتسخر والله حتى برد ركابي ديال رجليا بردهم لي. ايوا سمعوا هذا راجل وتاثر، قال لك الركابي ديالي قال لك ما بقاوش عندي. والله خالتي، ومني بدا وانا كنبكي مع جالسة بوحدي في الدار، ومني بدا وانا كنبكي والله. الله يخليك صحيحتك. الدريات اللي بغات تجي الحفلة ديال فيرونا ونتلاقاو تما 0034 643 24 40 15. مرحبا والف مرحبا. خالتي عاودي لنا الرقم 0034 643 24 40 15. شكرا جزيلا والله يكبر بكم. نمشي نكب عليا امي وندير براد داتاي. شكرا خالتي الله يرحم والديك. ومرة اخرى قضى عقلي عليا ادم طلعيني الله يرحم والديك. نبردها قلبي، نبردها قلبي يا خالتي، نبردها قلبي. دريات واحد الاكلة غنحطها لكم دابا، راه ما غنديرهاش دابا، درتها بالنهار وتقطع ليا الفيديو صوتها، غنحطها لكم دابا واحد الاكلة راه ما درتهاش دابا، دابا ما غنطيب حتى شي حاجة، دابا غير نكتب عليا اميها. شكرا جزيلا. الدريات اللي بغات تجي للسهره.